كل المشاكل نسد اقرا معك المحلاني كل شيء عزيز لا غاشي غرس المشاكل خمس ديال باباس ديال يماس ديال عميس نكري ندير روحني نهاية رجال لا ريسبسيون المير ديت الصباح ندير كلا الصداقة درجة رجال ما يدي الحق وغادي يدي الحق ما يلحق يكشمي البيرو الي بسكشمة ديال المرأة أين اللي ندير 30 4 50 تكشم المرأة اللي ديال البيرو اشو دوا سي اون ريسبسيون سي اون ثيرابي دو جروب انك كوني كانوني اشو يا خويا قبيله لا المشاكل لا نبغى نحكوا يكسر الغاسوري المشكل ديما المشكله في لا ريغلي دون لا دينيتي يروح يقول المير باسكو وين برمي ريسبونسابل دا السيكو السريه باش قد المير السريه في مرة تروح نديري مثال في درجه بسوعيه مادي تقلا فلاس واحد باش نهضر فلاس ني غادي كندير نوصف باسكو الحادث لا ياسين كاميطون سي نوفوتي نسوق الدين الريسبسيون جروب تسكشن 30 غاشي يحكوا المشكل شكينا تا شي بغيتش كاجو دمج نهضر سيدي راه في فاسون غادي سوسمه ديال قيب داير يدير دوريسي نهضر ذي اخرين فيه ويستفاني مزوراس يسمع واحد يبقى لا ريسبسيون ne va pas se faire de cette façon من الحديدين les citoyens seront reçus individuellement un registre sera mis à leur disposition احكوا ماشي تحصى دي فاطي ويذو الحريم il sera consigné قبل الدفاع عاود شو تكتبان السنيين هكذا شو الطلبات تري لي بروبليم ذي اللي تقرا المشكل اللي ليتا سيفيل الا ريسبونسابل ليتا سيفيل اثيفرو المشكل اللي التكنيك الا السيرفيس تكنيك اثيفرو المشكل اللي لا ريغلومونطاسيون صحاب لا ريغلومونطاسيون اثيفرو ما تحوش غير تقرا السيتني ديسكشي ما نتحنوط ديجا نورغانيز الشغل هذاك اللي تونس الغاشي ولي ولا شو دير رجل ديك الغاشي نخمين كراينا مي اش غادي يصوتني الشغل هذاك سي لابسونس دو فيزيون الغاشي وطني لابيسي بار ريفراكسيون وطن دي ديكر الصباح ثورة ما كيون المحل اني دي ديكر يونان كان بين العصر والضحى ما كيقروا عربا يديسيدي خملا بوليتيكي قبل المير قبل باش بقى الشغل هذاك الحاف نوم تخدم ديك الغاشي الحاف نوم تجي ديك الحقي تجي ديك الحق وراوي كخامي واش يعاود وين تيطن اشو مازال وين تدي تزال il n'a pas sans vision aucune vision d'avenir aucun projet donc avec des ساعتين منسن les fausses promesses الهضره فويط دي ساعتين تقصى نهضر الشعب هذا كذا ذاتني كلاح صار ريسي بارفوا مي صار ريسي با توجور يبقى يدعر البارتي هذاك اللي تحكم يدافع ولا بوكر يثقل في الكورة ونسردرو الكلمة الساكت تناين الشعب ما يبغي فيه لا الاستشراء باراكسيدون والله يوني عالم هذه اللي تلبيها نزرع طون زونطون كيهضروا ليستوار يا دي شيمار ديال سيدي الدرويش راه سيدي قرويو ازرم سيدي قرويو صاري سيدي الشيمار مي يخرج ديال الليس تقرب ديال الغاشي انا الساعه السمانه مي با السمانه قلبط الغاشي ولا علي منه هذه اللي المير نسمى رحله للساعه باسكو تو سامبلومون لافريل ديس ولا حاجه السنه ديول كبرتين والله حاجه يولا تسمع فينالمون ماشي تدليس مي صديت لنا عندي واحد رسنا ماك ابارامون تا كونديدات نغادي تصبح تدليس زون دروا كونسياسي الشغل هذا كان وين نعطيو لك الشغل هذا كان يضرونا كان الى قبدا ايش غادي يعرف التمثال
إلا قبل يوجد يبدل لازم لي الكونترول غاشي الكونترول لي سيتويان لازم لي توجور والبيض ولا سلام تهضر يوم الحاجه بالضغط بزاف وني يقرا المير يدخل كونفيونس كرا وين يطرن كاع الاثنين كرا المشكل نديري الاثنين سي لا ريسبونسابيلتي لا بي سي كل يوم الغرس الحقيقه في عقله يروح يشتي الميريس انت اذا مزوار لي الغرس الحقيقي يشتي الميريس نكفاماو ولا شغل الحق السني غير السيتويان المشكل يوعر لازم يروح كي الجزائر اللي يروح كي بكيف المشكل هذا كما يفرق الاثنين ذات مفروق الاثنين مي ما تجيك الاثنين يفرقوا يزمر يفرقوا بحالتهم ايوا اذا كان يطلب الحق يسمي بحالتهم ولا الدرجه ولا يطلب واحد بس بحالتهم اون دو لا كومباني لا الحوايج ولا نزفيرات نخمي الى ميري للصح نذكر ابو بكر نيلي et on donne un aperçu assez clair. Donc, خير الراشق توخم donc pour contourner pour le citoyen doit avoir le contrôle, doit avoir un œil sur tout ce qui se passe avec la PCS. Le rôle des associations. C'est vrai, il faut redynamiser les associations. Il faut créer des associations. D'accord, mais les associations techniques, en plus de les créer, il faut les crédibiliser. Même si un président d'association, il fait de l'APC, il طلب الشغل المير لازم السبت لازم السبت عاد الشغل كلش يري على يتمكن سليزاكت زمرين ديك نابورت كال ديسكور داك قاعده ما كنبغى مي اذا شو كي كريديبيليز الشغالي مرات سي لي زاكت نضرب اما كي ندوز السداني مسال ماش قاعد نسدو اما كي نديوي لو كان نسدو اما كي نبغى les associations sont crédibles, les associations vont participer au développement, à tout ce qui se passe dans la commune. Et en plus, les élus crédibles, les élus une chose, le bénévolat, il y a des moments, il y a des cas ديالي حوايج الحاجه تاع بزوح لا ميري نستحف شويه دريان تدار ندير في النفس ندير في نشبط البلاط ندير رجلي نهار ثاني في تويسي سي فالور اونسيسترال لازم يتقل ما تجي دور يتقل باسكو الا قلت الحكم هذاك هو اللي طلعوا الاثنين يقتل الطرفين بينيفول لا اللي احتمال ولا ليون يطلق يرنوس كي يطلق يخدم بارفي يرنوس كي يصلح حتى الدرب هي توجور احتمالات التخصصيه وهذاك اللي فارغ الشحال هاك الشغل هذاك كيدوا ديسباريت il faut valoriser le bénévolat il faut voir l'engagement الغاشي يخمم كل يوم يدير تحت الدرس نفيو دون بروغرام نعرف بارتو لانه هذيك في وين تتسد وليت نهضروا دي بون بونكتويال اما كي تهضر غنيا الصباح ونخمينا ما نهضر بريد وهذا اللي يحضر ربي الخير لنا نهضروا سورتا ما كاينش ثلثان اما الدوله لا فيزيون كنا نسموهم السوق الاثنين ماذا يتخموا البروغرام هذاك القرويه تخميم غايدي خماك 5 سنين هذاك تروح في الليل والله ما بدا غير 6 سنوات تخميم غايدي خماك 5 سنين اما كي تستوجب المكان اما كي تستوجبوا مكان وين يدير السوا ديالي غادي يدون يعطي لي قبل مي المهم اون دوا لونسي ديفينيتيفمون اون باز اون فا ميتر اون بلاس لي ستركتور هذه الزمن pour redémarrer sur tous les côtés. Parce que c'est un grand chantier. Et tout de suite,
يتخمم يتقلق قبل لي زيليكسيون إلا كني. D'ailleurs, au passage, je les remercie parce que tu as les règles d'Azadi. Ils m'ont encouragé dans l'APC. On va te soutenir. Mais d'un autre côté, moi, la complicité de la tâche. Ça ne sera pas facile. Je les ai écoutés. Ils ont dit que il faut que le mandat. Et parce que la tête de sur c'est comme une copie de tous les services. D'abord, les compétences de la mairie, elles sont marginalisées. C'est une phobie du cadre. On a la PC, تقدر وإذا كيسن يخدم تقدر لي كادر تقدر وين يقرا شويه يوليو يروح اون فوا يلحق يقرا يفوت عاش وهذا كان سبب العشو الثالث وهذا كان يفهم بروجيكت يبان يمكن سافا شونجي افيك نو دونك يفاول عاش السنه خير لك تعاهدن نسلاس خير لك تعاهدن يقول العام هذا كذا هو اللي يصير نقدر نعاهد في الحاجه كرا الكادر اللي الاثنين نياك لا ريجيون يخدم دون شاك اورغانيزم ماذا تحاوط في الناس طلب غادي يعاون كالدرفيس ناخذ الصحيح تاع بنتنا tous les cadres de la commune derrière اثنين مرة راني خدمة partout là c'est l'université et les banques et les directions les organismes ou les الشركات اللي تحاول يعطيون مثل اثنين كادر الشعب هذاك هاد المرة كيف ملا قبل لي موصل ديت قبل ان اكريي السورت d'un conseil consultatif avant chaque projet je vais les associer يتلات مساطل باسكو وإذا كان الاثنين كان يخدمن نو يتعب لي جبد غاديها البروجي اللي كان مال سوفي وهذا كان اللي مال في خلقورنا ثاني كان فيتاسيون انتربريز يخدم دي باكلي يولي شهر يربي ديك مصام لي ديكا aucun suivi aucun projet n'est suivi correctement aucun dossier n'est suivi يمكن نيدو لي سيرفيس اللي تقابلي واش حاجه الاثنين اللي زرع لكم مينيطون مكانيطون لي فوري تعاون دي لابيسي خدمه دير غاس باش تعاونين كذونا نخدم ناس ني حاجه تاع الاثنين اوني كوبي براتيكمون دي كونفلي انيتيل دير مرة براتيكمون مرة لي سيرفيس ني لاندي كلا ولا بيان سادير سهرونا شينا الحاجات كلا في مانيو نتا مانيش يجاو ولا شي أين إلا الكاري فاسي صحيح خدمات يرغي إن كونيطون سي كوم المونديون كي الناس يطلبون سادير أمامي يستر مي خير الصدقة يفكر بعشي une retraite la solidarité parce que دينا la solidarité ديك الاثنين la solidarité ديك الاثنين il se réussit il كوفان رمضان سي دايرين الاثنين كوم solidarité الكوفان رمضان يقل وليو يقل السانوتي اما كي يعاود واذا كانوا يسعى واذا كان يحوجن يقل السانوتي بروباغوند يمكن من العالم القبائل نخدم لا بوليتيك مي الناس ولات نتا قبايليت زواري لا بوليتيك لا شغال نفهمين بلا ما نخدم لا بوليتيك نعلم بلي ذواه اللي حواجن ذواه اللي ندلم ذواه اللي يهضروا ولا يطلقوا لي دياوي الحقيس باسكو لا دينيتي تاع زوار نكريو إذا كنيت دوري أنا فون لهاديك السوق اثنين في روح دون لا ترونسبارونس دون ان كادر ديسون توت اون سوفغاردون لا دينيتي وإذا كان يحوجن إبي ماشي حاجة شهر رمضان برك وين يحوجن سكاس كامل يحوج شهر كامل دير متفلسل لاني معرض لان دي زونديكابي كي سون اكسكلو كاريمون القانون يكفي القانون les offres d'emploi gagnent l'un il y a toujours les handicapés كاين لي handicapés هذا الاثنين مسهل حاجه هذاك نخليها في ما فيهاش 100,000 فيها 200,000 كل شهر هذاك تو اللي يخطب بالخير حد 300,000 شاك موا او اللي يضرب الحداث الحقوق يصار يطلع donc la solidarité ça رسالة السوق elle doit avoir son sens خير داك اللي غاشي حواجن خير داك اللي حاجه ندلن وبربي ان شاء الله تسلم الدين
d'aider l'en face, surtout le cadre dans lequel va se faire la solidarité, la décence et la dignité. Parce que le croissant rouge, elle est des miracles partout où il y a ils ont accès au financement, il ne peut pas recevoir une aide étrangère, mais le croissant rouge le fait, le croissant rouge le fait. Il a disparu. Donc il est à créer le rôle du croissant rouge. وإذا كان يقرب وإذا يخدم على السونتي سورتو إذا كان الذي تنعلم ولا شوف الرول يخدم الكرواسون روج شحال يعاون الغاشي شحال يعاون الغاشي نحوجن ليكم النت دي maintenant وإذا كي بير سوكيبي وإذا كان والله لازم راسك يفا رونديفو سي كاسل parce que c'est une chose à mettre en place le plus rapidement possible. Le programme on a lancé une idée. On a lancé une idée sur la création d'un bureau spécial pour les retraités. Bon, là, c'est toujours la majorité jeune, mais les retraités. C'est-à-dire, ديك في الحياة تستمر الخدمة في المرتاح يدي الحق نهار لا روتريت لو كان الحديد ولا يعاون قال الديمارش لتوف مسكين اللي عليه واش اللي يخدم سيدير دوني تستمر يساعد ديال الخدمة من بعد يروح عايد يتكفالي في الكواط عمي العايد انه فاس يسد كوشمار écrivain public لو كان خالي عبد السهين حدوا لي عليه واش اللي نعاون بالضرورة انا Pourquoi ne pas créer un bureau grand PC qui va s'occuper uniquement des problèmes des retraités, que ce soit en Tmour, que ce soit en France. C'est que le dimanche, médicalement ça. Les Chouardis, Alice Defensio, Amédef Naouen, et ensuite, Machkaliti Khaydat, Rama Ragilla, c'est la retraitée, Ibrahim Khabat, Nir Khirab. Il y aura un bureau spécial RSI pour les personnes âgées et les retraités. D'accord. Donc je vais accorder parce que on doit céder la place. On se fait sur un temps. Déjà on a grignoté un peu sur la plage de Ring de Kamla. Il donne un dingue. ايش نحب برشا نوضيو كتادي للجون ونورا الطون المهم اين نهضر نهضر نضيف اين نكتب نضيف مي ليسونسيال سيك من الفوق كل تداف قبل ما نخمم حاجه ذي نقلي ورصه لازم تحسين ذي نمشاور اين كاش لازم نبدو سوني اون فوا سولمون نشاورين نمونس اين زماوات بيتس. Et pour terminer, selon les discussions, il s'agit de رجل تولى مرة pratiquement واحد مرة كان يروح يقيم ديالو مكان الاثنين يقيم ديالو مكان كان pour l'instant مازال يتابع تاع المرة جو بارلي التمناخ التمناخ تقيم pour l'instant avec tous les logements qui étaient وين إلا اللي مزرعة سوق اثنين ثمنخ doit rester un poumon vert la commune سوق اثنين. Dans quel cadre مازالت حنفرد mais la première action serait de prospecter les moyens et procédures à faire pour protéger Temenach définitivement Skbedon. Je promets. That's that one. الدار يمدو كلمة. Donc l'équipe ناول الناس في تكنيك هذا الجيل الاثنين. أمد البشير. أهلي. ياري. بولو. غالية. ملك. كريم ليلى حمد
Ami. Résultat. Linder. Mokhtar. Les suppléants, إذا كنتي وسندنا على بالك لا لوا يجي كم suppléant، لكن عند الناس زكي عندنا زكي الصحة الغير بريد يزال عبد القادر داود السيد عبد القادر اسمح لي سي انا يقبل من كونديدات يوسف تيمويش غادي كريم هذاك لا يوسف كريم سليمان ولا الشدة سليمان يعقوبي ولا ستريسورونيل تعلم باللي كيوسامي اللي عداني إلا بيردي سا كرومير دونك ذا سني كيصب ربي يصاب الناس توجور بارمي نو يدي كلاسيت دونك ما يهمنا لها الزهوة Donc, notre volonté est intacte. Notre engagement est sincère. Notre détermination est entière pour faire de Soukhni une commune moderne, conviviale et au service des citoyens. C'est votre confiance. Est-ce que